اخوان، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس بخير؟ تنتمنى خوتي تكونوا بخير وعلى خير. وترحبوا بالناس اللي تحقوا بالقناه جداد، وتنشكركم على الدعم وعلى لي لايك. بالنسبه لرينيون 3 كورس 8، كيف شفنا خوتي مجموعين، راه حطيت لكم 5 العوادة في كل كورسه. قلت لكم اللي بغى يلعب شي يهز منهم، ولا اللي بغى يلعب. هادو هما العوادة اللي حطينا. راه الكورسه الاولى جات فيها 2 7 6 4، و 2 7 4 هي اللي عندنا هنا. غادي تبقى لنا 2 7 هنا جيمليه. بالنسبة للكورس الثانية جات فيها 2 3 5، عندنا فيها 2 3 والواحد اخوتي راه طومبا، نقيزة الاخرى طومبا فيها الواحد كان مورا 2. وغادي تبقى لنا فيها حتى هي جيملية 2 3. هنا غادي تبقى 2 7. بالنسبة للتروازيام اخوتي، التروازيام جات فيها 4 1 7، يبقى لنا 4 هو اللي كاين عندنا. هادي راه تقاسينا في هاد الكورسة. وهادي اخوتي جات فيها 4 6 11، يبقى لنا 6. وبالنسبة للسانكيام اخوتي، السانكيام راه جات فيها 2 1 11 10، كيف تشوفوا معايا. راه غادي تبقى لنا فيها جيملية 2 11. بالنسبة للسيزيام، السيزيام جات فيها 6 9 2 1 14، السيزيام غادي تبقى لنا فيها 6 9 اخوتي كيف تشوفوا. و الساتيام اخوتي راه غادي تبقى لنا ريدو، راه غادي يطيح لنا ريدو. راه لا ريفي جات فيها 12 3 4، و 12 3 4 راه هما العوادة الاولين اللي حاط لكم اخوتي. راه غادي يبقاو 3 د العوادة هنا عندنا فيها ريدو. وبالنسبة للويتيامة، الويتيامة جات 2 4 5 12 9 1. ولا ريفي راه هي هادي اخوتي، لا ريفي راه جات فيها 4 2 1 4 2 1. ها 2 و4 هنا، وها الواحد هنا في لي 5. شوفوا اخوتي كيف تشوفوا معايا. وبالنسبة للكوارتي، راه الويتيامة هي الكوارتي، هي هادي نيت. راه حطيت لكم فيها 2 1 6 5 9 12 4. هذا هو البرونوستيك اخوتي اللي حطينا ديال الكوارتي. و لا ريفي جات فيها 4 2 1 5 12، وبازينا ليهم بجوج 4 5. غادي يطيح لنا هنا الديزوردر ديال الكوارتي. بالصحة والراحة للناس اللي شدو معنا اليوم في هاد التيران ديال بو وستيبل شاس او بلا. هذا تيران مخلط. بالنسبة لا دوزيام كومبينيزون حطينا فيها 2 4 12. دوماج 12 راه جا 5. وراه غادي يبقى لنا ديزوردر هي في هادي وهادي وهادي، غادي يبقاو لنا فيها لي بونيس 3. هادي راه غادي يطلع فيها الواحد اللي الجيه مورا الاكس. غادي يبقاو لنا دي بونيس 3 بونيس 3 بونيس 3 ودي زودر ديال الكوارتي. بالصحة والراحة للناس اللي شدو معانا هاد الكورسة هادي ديال الكوارتي، واللي شدو معانا الجيمليات في رينيون 3 كورس 8. بالنسبة خوتي للكانتي، منكدبش عليكم، اليوم راه طلع ليا واحد الدم. والله ما نكدب عليكم اخوتي، طلع ليا واحد الدم. ولكن كيف تيقولوا لي دارها بيديه يفكها بسنيه، واللي ضرباتو يديه ما تيبكيش. وزيد وزيد وزيد. كانتي ديال اليوم اخوتي راه طاح ليا فيه ديزوردر. والمشكل هو فاش تنقلب على الورقه بغيت نتخلص، ما لقيت لا ورقه لا والو، بحال لا طيروا عليا الجنون اخوتي من الجيب. وانا راه مشيت قطعت وركبت في الموطور وجيت، وحطيت الموطور اخوتي عند الكارديان، وجيت للدار وريحت في الدار. فاش بغيت نمشي نتخلص طاحت لا ريفي. تنقلب على الورقه والله اخوتي ما لقيتها، والله العظيم عبود. مع العلم انني جلست واحد شي شويه في القهوه مع شي دراري، ولكن انا ما شاكش في هذوك الدراري، وعارف هذوك الدراري ما يداولياش، لانني خرجت والورقه عندي في الجيب. بغيت نجبد واقيلا الكمامه ولا السوارت من الجيب. وحده فيهم هادو هما اللقطات اللي جبدت فيهم من الجيب ديال الجاكيطه. بغيت نجبد السوارت ودير الكمامه والسوارت في الجيب. في هذيك اللقطه فاش طاحت ليا واقيلا حدا الكارديان ولا قلبت حتى عييت اخوتي، والله ما لقيتها بالله. وفيها ديزوزر، ولعب فيها هاد الورقه هادي. هاكا لعبت، هاكا اخوتي لعبت في هاد
الكورصة ديال اليوم وطحت مبوقلة، لوردر راه نيو، لوردر ديال الكورصة خوتي راه نيو، لوردر ديال الكورصة، وانا لعبت ليهم هاك 4 2 9 12 14، ولعبت 4 2 8 12 10، و 14 2 9 12 10، و 14 2 9 8 4، وغادي يبقى ليا ديزوردر اخوتي كيف تتشوفوا معايا هنا في هاد الورقة هادي. ولعبة هكا في ورقة وحدة، قطعهم ليا في ورقة وحدة، وما لقيتش الورقة اخوتي، وحق الرب ما لقيت الورقة، ما فرزقش. والديزوردر اخوتي راه خلص، دار شي 130 الف تقريبا اللي دار الديزوردر، وطلقت ليهم هادو، ماشي طلقتو ليهم، ما فرزقش اخوتي، ما فرزقش والله ما فرزقش. بالنسبه لي باز اللي حطيت لكم اخوتي، راه كيف شفتو معايا، راه حطيت لكم هاد لي باز هما اللي حطيت في اللعب. الجوج هو راه ما محيدوش اخوتي وديرو لقدام، و 12 ها هو، 11 ها هو، و 9 4 د العواده هما هنا في لاباز خاشينهم، والتركيز، وطاح لنا ديزوردر ولكن ما لقيناش كيف تتشوفوا معايا ها هو. والعواده اللي حطيت لكم اخوتي، راه حطيت لكم برونوستيك الجوج و 12 ها هما لقدام، وحطينا التسعود، وحطينا 14، ها 14 اخوتي كيف تتشوفوا معايا. والديزوردر راه دار 6294 درهم، هذا الديزوردر. والاوردر اخوتي راه نيو كيف قلت لكم نيو، وما فرزقش، خيرها في غيرها، دات البلا والباس. هادشي اللي غادي نقولو اخوتي. شوفوا الكانتيه ديال غدا ان شاء الله، والله يسهل على الجميع. هادي الكانتيه اخوتي ديال غدا، راه كانتيه عندنا ديال البلا، هادي الكانتيه ديال لو 22 ان 2021، ديبار مع 51 دقيقة، لي شوفو من 5 ل 8 اخوتي، كاين سور مير، كورس بلا الكوردة ديالها اغوش، 16 بارتون 1500 متر، 50,000 اورو، رينيو ان كورس 5. كانت هي ديال غدا هي هادي اخوتي. لي شوفو لي تيبانو ليا مزيانين اخوتي، راه هما هادو حطيتهم 1 3 5 8 14 12 13 15، هما العواده اللي تيبانو ليا اخوتي غدا. بالنسبه لو ان اخوتي، راه عندنا دوميرو خارج ب 61 كيلو، اونغر ديال 8 طون في كوردة السبعة. وعندنا لو دو غيون اونغر 7 طون خارج ب 60 ونص الكوردة ديال 4. لو 3 او جي اونغر 5 59 ونص كيلو، كوردة 12 4 خارج الكوردة ديال 14 58 كيلو مال 5 هاردوين. والخمسة ميليت اونغر 5 57 كيلو، كوردة ديال 5. والسيس باسكوير ب57 كيلو، كوردة 6. والسات شمينود اونغر 5 56 كيلو ونص، كوردة 9، كوردة 3، كوردة 9. ولويت بلونديل اونغر 5 55 كيلو ونص، كوردة 3. ولوناف 55 كيلو ونص، كوردة ديال 10 ميل باكوت جوكي. ولو فرون ال لو 10 اونغر 5 55 كيلو خارج الكوردة ديال الواحد. ولو 11 خارج الكوردة ديال 15 55 كيلو اونغر سيزون. لو 12 راه فيميل 5 53 كيلو ونص في الكوردة 16 فاش خارجة. ولو 13 اونغر 8 طون 53 كيلو ونص، كوردة 16 لو 12 الكوردة 16. ولو 13 الكوردة، ولو 13 الكوردة ديالو اخوتي. ولو 14 فيميل 58 كوردة ديال 8 53 كيلو. وال 15 مال 5 52 كيلو ونص، الكوردة جوج. لو 16 اخوتي فيميل 5 52 كيلو، الكوردة ديال 11. وهادو هما لي باز اللي عندي اخوتي ديال غدا ان شاء الله، ديال لو 22 ان 2021. هادو هما لي باز اخوتي اللي بغا يبازي بال 15 و 13 و 8، هادو هما العواده المزيانين.
وهادو هما لي باز الترسيات، وهادو راه كوارتيات، وهادو كانتيات الله يسهل عليك.